بسم الله. السلام عليكم المشاهدين الكرام، كي دايرين الشباب ديالي؟ كنتمنى من الله سبحانه وتعالى تكونوا كاملين بخير وعلى خير فيما كنتوا داخل الوطن وخارج الوطن. هذا تحت طلب بزاف المتتبعات اللي كتبوا لي، كاينه اللي كتبت لي في commentaire وكاينين دخلوا عندي الواتساب كيسولوا فين كاين المعرض تخفيضات ياسين، يعني اللي كاين في روت الصابوني. هو هذا المتتبع ديالي العزاز، كتدخلوا في روت الصابوني، كتدخلوا الدخلة ديال روت الصابوني عفوا، كتسولوا على معرض تخفيضات ياسين. راه غني عن التعريف مدينة وجده. دابا معرض تخفيضات ياسين، المحل الاول عنده في سوق طنجه في الطابق العلوي المتتبعين ديالي العزاز، المحل الثاني اللي هو عنده في روت الصابوني وراه غني عن التعريف. اللي ما عرفاتش localisation كتدخلي دخلي للدخله ديال روت الصابوني وقولوا فين كاين معرض تخفيضات ياسين، غادي يوريوه لك الحبايب ديالي كما كتشوفوا معايا. المهم هو جا قريب لهذا الفندق الشعب المتتبعين ديالي العزاز اللي كاين في روت الصابوني. المهم الحبايب ديالي كما كتشوفوا معايا، كنتمنى من الله سبحانه وتعالى تكونوا كاملين بخير وعلى خير فيما كنتوا داخل الوطن وخارج الوطن، وشكرا لكم على التتبع ديالكم وعلى les likes ديالكم والكومونتيرات ديالكم. ربي يحفظكم ويسر امركم ان شاء الله يا ربي الكريم. هنا الحبايب ديالي كما كتشوفوا هاد القطعة هذه اللي كتشوفوا ديال localisation درتها السيمانة اللي فاتت. دابا غادي نوريكم ان شاء الله الموديلات اللي كاينين هنا. غادي نوريكم وريتكم غير localisation فين كاين المحل، وغادي نمشي دابا لسوق طنجه. غادي نرجع لسوق طنجه نوريكم الموديلات اللي كاينين والجديد، ومن بعد نرجع عاوتاني هنا للصابوني باش نوريكم الاواني ديال المطبخ ونهضر لكم على بزاف ديال الناس خلاو لي هكا ال audio الميساجات في الواتساب على ود الاواني اللي جاب معرض تخفيضات ياسين. في الفيديو اللي بارطاجيت لكم قبل هذا على الاواني ديال العيد المتتبعين ديالي العزاز. ان شاء الله بزاف منكم قلتوا لي التصوير جا شوية ناقص، عندكم الحق، فداك الفيديو ماشي انا اللي صورته، راه غير صيفطوه لي داكشي علاش المتتبعين ديالي العزاز. ملي كنصور فيديو هذا هو الفيديو ديالي الحقيقي، الفيديو الثاني كيكون غير مصور مصيفط لي. راكم عارفين ال qualité ديال التليفونات اللي كتصيفط من التليفون للتليفون، ال qualité ديال الفيديو كيتهاود، فهمتوني المتتبعين ديالي العزاز. وقبلوا عليا الله يجازيكم بالخير والله يرحمكم الوالدين. وبزاف منكم كتقولوا لي شري التليفون الثاني ان شاء الله واخا يكون bonne occasion ان شاء الله. المتتبعين ديالي العزاز، انا حاليا عندي هذا التليفون هذا، يعني تصويرو زين كما كتشوفوا معايا، ولكن علاش لا ما نشريوش محسن كاميرا ان شاء الله، علاش لا؟ دعيو معايا، ولا بغيتو ام ادم تشري التليفون ولا كاميرا فديروا like و commentaire وال partage مع الاهل والصحاب ديالكم والمشاهدة الكاملة. الله يجازيكم بالخير باش هكذا كما كنقولوا طلع المشاهدة. ال like راه كيرفع الفيديو تشاف اكبر عدد في جميع المدن المغربية وخارج المغرب، يعني في جميع انحاء العالم. الفيديو اللي داروا البصمات بزاف المتتبعين ديالي العزاز راه كيتشاف في جميع انحاء العالم. دابا انا ما كيداروش البصمات بزاف كما شفتوا معايا، وحتى les commentaires. والله يجازيكم بالخير والمشاهدة الكاملة، الله يرحم لكم الوالدين المتتبعين ديالي العزاز. واللي في خاطره شي حاجة تكتبها لي، اي حاجة غادي نلبيها لكم، اي حاجة طلبتوها مني، اي فيديو في اي بلاصة غير كتبوها لي ان شاء الله، انا راه الاشارة ديالكم. وهنا دابا كنفكر المتتبعين ديالي العزاز غادي نحاول نبدل المحتوى، يعني ما غاديش نحيد هذا المحتوى هذا باش نبدلو، يعني بغيت نضيف شي اضافات على هاد المحتوى اللي عندي باش يعجبكم الحال ان شاء الله. بالنسبة للناس اللي كيطلبوا الطبخ ان شاء الله غنبقى نبارطاجي لكم الطبخ، واللي كيبغيو هكا جولات في المحلات غادي نبارطاجي لكم، واللي كيبغيو حاجات اخرى ان شاء الله راه عندي الجديد المتتبعين ديالي العزاز. ان شاء الله يا ربي تنال الاعجاب ديالكم هاد القناة هذه، وام ادم ديما كتحاول دير فيديوهات اللي يرضيكم ان شاء الله. وغادي نجاوب بزاف البنات قالوا لي واش ما سافرتيش فهاد، ما غاديش تسافري ان شاء الله في هاد العطلة. ان شاء الله غادي نسافر باذن الرحمن، وتما غادي نبارطاجي معكم بزاف ديال الحاجات. اول حاجة غادي نمشي ان شاء الله للبلاد لدارنا، نبارطاجي معكم بزاف ديال الحاجات خاصة في بلادي ان شاء الله. وغادي نبارطاجي لكم les vidéos ملي نمشي لتطوان، المهم الشاون طنجه، فيما مشيت ان شاء الله غادي نبارطاجي لكم. وشكرا لكم، الله يكبر بكم وعلى الاهتمام ديالكم، على التساؤل ديالكم فيا وعلى الاهتمام، الله لا يخطيكم عليا. وهنا معرض تخفيضات ياسين كما كتشوفوا معايا دائما كيجيب لكم الجديد كما شفتوا معايا. طلعنا كما شفتوا الدخلة، طلعنا الفوق. دابا حنا في الطابق العلوي، غادي نوريكم ان شاء الله الموديلات اللي عندهم في المحل. كما شفتوا معايا الموديلات يا سلام، المتتبعين ديالي العزاز، في الصيكان، سبرديلات. المهم هنا هذا الفيديو هذا بغيت نبارطاجي لكم كلشي كاين عند معرض تخفيضات ياسين. اي حاجة تحلوا عليها فمكم كاينه هنايا. وهنا ان شاء الله بمناسبة عيد الاضحى قرب ان شاء الله، عيد الاضحى على الابواب، فانا بارطاجيت لكم هذا الفيديو هذا باش نذكركم المتتبعين ديالي العزاز باللي كاينين موديلات ليكم ولوليداتكم. يعني كاين بزاف ما يتشاف عند معرض تخفيضات ياسين. اي حاجة تحلي عليها فمك اختي كتلقاها هنا عند معرض تخفيضات ياسين. غزالين ما شاء الله هاد الموديلات صيفيين، كنحتاجوهم نلبسوهم نهار العيد، كنشقاو بهم، وكاين اللي كيلبسهم هكا. المهم غزالين. المهم هاد اللبسات هادو فنين، واخا تكوني كتشقاي كيجيو خفافين، ماشي ديك مثلا تلبسي قفطان تكشيطه. المهم المتتبعين ديالي العزاز، على ذكر التكشيطه، واحد السيدة مراكشيه، تحية للناس ديال مراكش، قالت لي انا بغيتك شي نهار ديري فيديو التقاليد مراكشيه. ان شاء الله غادي ندير لكم ان شاء الله فيديوهات باذن الرحمن، غندير لكم واحد الفيديو بالتقاليد مراكشيه باذن الله ان شاء الله يا ربي. علاش لا، هذه فكرة زوينه. وما كرهتش المتتبعات كامل، اي وحده بغات شي حاجة نصورها، يعني شي حاجة نمثلها غادي نمثلها. وحده طلبات مني ام ادم مثلي لنا الفيديو اللي كنتي شحال هادي déjà كنتي صورتي عجوزه وعروسه، ما كرهناكش تعاودي لنا داك الفيديو فجا رائع. هو خسارة ما تبارطاجاش في قناتك. ان شاء الله اختي باذن الرحمن غادي نحاول اخواتاتي، غادي نحاول ان شاء الله نمثلكم هذه التمثيليه. فبزاف منكم عجبتكم، واحتراماتي للعريسات وحتى للعجيزات، فهذا مجرد تمثيل، وما شاء الله عليكم، الله يسر اموركم. هنا الحبايب ديالي كما كتشوفوا معايا الموديلات هادو راه كما قلت لكم دائما كاين جديد عند معرض تخفيضات ياسين. هانتوما كما كتشوفوا كاينين بيجامات غسالين ما شاء الله. المهم بيجامات عنده شتويين وكاينين صيفيين. يعني معرض تخفيضات ياسين باقي نخلط لكم المحل فيه بزاف ديال الموديلات، نص صيفي ونص شتوي. يعني علاش ما حليتي فمك غادي تلقاي هنا في معرض تخفيضات ياسين. وبالنسبة للبنات اللي بغاو 3 pièces كما كتشوفوا، 2 pièces و 3 pièces، كاينين بيجامات صيفيين بلا الرضا ديالو شتويين. اختي علاش ما حليتي فمك؟ الله يحفظكم الله يعاونكم. بالنسبة للمتتبعات، وحده من فرنسا وحده من طاليان وحده من اسبانيا، قالوا لي ام ادم ما كرهناش حنا وادين في هذه العطلة هذه، ما كرهناكش تبارطاجي لنا فيديو عن معرض تخفيضات ياسين. بغينا ناخذوا بيجامه 2 pièces 3 pièces شتويين، واش باقيين عندهم؟ باقيين اختي، اجي مرحبا بك. موديلات غزالين ما شاء الله. كتشوفي اختي هاد les vidéos هذا راه عاودتو على ودكم باش هكا تشوفوا الموديلات اللي كاينين عند معرض تخفيضات ياسين. نتينا غير كتسكريني البيجامه اختي كتقول لا الحبيبة ديالي، لا لا لا، اي حاجة كتشوفوا هنا راه باقا. كما قلت لكم المحل فيه بزاف ديال الموديلات شتوية صيفية ربيعيه. المهم مرحبا بكم، كلشي كاين، وحتى ملابس خاصة للعريسات كاين كلشي ما شاء الله، بيجامات. المهم اي حاجة تحلوا عليها فمكم كاينه. وعلى ذكر هاد السرولات، السرولات هادو اختي كانت قالت لي صوري لي هاد السرولات هادو ديال البنات وولاد، حتى هما باقيين المتتبعين 70 درهم. déjà صورت لكم في سوق طنجه، صورت لكم السرولات ديال الولاد، كاينين ولاد وبنات، راه ماشي غير ولاد، انا ذكرت البنات ولكن كاينين بنات وولاد، والثمن مناسبة المتتبعين ديالي العزاز. كما قلت لكم الحاجة اللي حاطين عليها الثمن غادي نذكرها لكم، واللي ما حطيتش الثمن ان شاء الله تمشيو للمحل وغتشوفوا الاثمنه ديال اي موديل. عند معرض تخفيضات ياسين اللي ما ذكرتش الاثمنه. بالنسبة لهاد الموديلات هادو كاين 26 درهم. المهم هذه هي الاثمنه ديال هاد الموديلات اللي وريتكم. وبالنسبة لهادو ديال البنيات كما شفتوا معايا حتى هما كاينين 50 درهم، 60 درهم، كاينين قفيطنات، كاينين جلالب، كاينين عبايات، كاين المهم العيد على الابواب اختي. اي حاجة بغيتها لبنيتك راه كاين عند معرض تخفيضات ياسين، وكاين حتى قميص 30 درهم. يعني معرض تخفيضات ياسين كيفكر في الغني والفقير، دائما كيعجبوه الناس قبل ما يغشي على راسو. هذه هي هضرتو، يقول انا هو الناس يمشيو فرحانين من المحل ديالي، والناس يبقاو يلبسوا على قد الاستطاعة ديالهم. احنا كاين اللي عنده وكاين اللي ما عندوش. الله يحسن العوان لكل واحد، والله يرزق كل واحد، يرزق الغني والفقير. هادشي اللي كنطلب من الله سبحانه وتعالى. وبالنسبة للقميصات هنا المهمة ديالي، السيدات اللي من بركان، من العيون، من المهم من قرسيف، من واداملي، المهم جميع انحاء، المهم جميع انحاء وجده، يعني النواحي ديال وجده كاملين. والله العظيم الا داخلين عندي. بالنسبة للناس بركان، خواتاتي والمهمات ديالي ناس بركان، المحل ديال معرض تخفيضات ياسين، ان شاء الله الفيديو اللي مورا هذا غادي نبارطاجي لكم localisation ديال محل بركان. فانا ما عمرني مشيت البنات، طلبتوا مني سيري صوري، فانا ما عمرني مشيت لبركان، وكنفكر ان شاء الله ندير لكم هكا فيديوهات تما. باقي ما كتبش والله الا الحبيب ديالي، باقي ما كتبش، وصافي الظروف هي اللي كتعني ما نديرش فيديوهات. انا ما كرهت ندير لكم فيديو في كرسيف، في واداملي، في هذا، في بركان، المهم في اي ناحية من النواحي وجده ما كرهت والله. وبالاخص في زوان سيدي يحيى ان شاء الله غادي ندير لكم فيديوهات تحت الطلب ديالكم، اي حاجة طلبتوها مني غادي نلبيها. يدعيو معايا وبارطاجيو لي القناة باش هكا انا نتخلص خلصان ديالي نلقى راسي نتحرك. انتم عارفين الا بغيت نمشي لكم لهاد المدن راه كاينه مدينة بيني وبينها ساعة المكانة، كاينه بيني وبينها 3 سوايع، كاينه بيني وبينها ساعة ونص، كاينه اللي بيني وبينها، المهم كل مدينة والمسافة اللي بعيده، ماشي حنا قريبين. وهذه مدينة وجده العاصمة ديال الشرق، يعني النواحي ديالها كاملين بعيدين عليا شوية، داكشي علاش. ايوا هذا ما كان المتتبعين ديالي العزاز، وانا هنا درت لكم جولة في المحل باش هكا تعرفوا شنو كاين في المحل كامل، بالاخص الناس الجالية اللي كيقولوا بغاو يعرفوا شنو كاين في المحل بالضبط، يعني واش الموديلات اللي كنوريكم déjà واش باقيين. المهم المحل المتتبعين ديالي العزاز فيه كل شيء، اي حاجة تحتاجوها كاينه. الفواط كما كتشوفوا جميع انواع الفواط كاينين، ديال البحر كاينين، ديال الحمام كاينين، المهم الموديلات ديال الفواط كاملين كاينين، حتى فواط الضيوف ديالك، يعني هنايا حتى الفواط les cadeaux اللي كنبغيو نديرو كادويات هكا العريسات. بزاف الناس كيبغيو يديروا cadeau مثلا هكا pack كامل كتاخذيه للعروسه. وعلى ذكر العروسه، يا ربي كنتمنى من الله يكمل بالخير على كل عروسه. وكنقول لك من هذا الفيديو اختي ديالي ما تفكري حتى في حاجة، عرسك غادي يدوز كما كتب لك الله سبحانه وتعالى. وكنصحك شري على قد الاستطاعة ديالك وما تكثريش الحوايج، لان حنا في العرس قبل العرس كنبقاو نشريو شريو. انا مجربه من راسي والله البنات. دابا نشارك معكم التكاشط اللي درت في عرسي، راه هما محطوطين ما كنلبسهمش، ما بقيتش نلبسهم الصراحه، كاين اللي صغار عليا وكاين غير اللي محطوط. المهم كما قلت لكم ما تكثروش التكاشط والقفاطن، اختي ديري تكشيطه واحده، قميص واحد وجلابه واحده، لان الموديلات اختي كيتبدلوا. وهنا المتتبعين ديالي العزاز انا جيت لسوق طنجه، هانتوما المتتبعين ديالي العزاز انا هنايا في سوق طنجه باش نوري لكم الموديلات اللي كاينين عاود كذلك في سوق طنجه، كاينين فروت الصابوني. هانتوما شوفوا هاد العباية هادي، واحد الاخت محجبة طلبت مني عباية بحال هادي وبغاتها في ال noir ولا المهم كحلة. فما نكذبش عليك اختي انا صورت لك غير هادي دابا. بالنسبة للوينات كاملين المرة الجاية ان شاء الله كنوعدك ندير لك فيديو في اللوينات كاملين، وراه كاينين جميع انواع اللوينات اختي في هذيك العباية. بالنسبة للجلالب ديال 100 درهم راه فيهم جميع les couleurs البنات، كاع اللوينات كاينين و les tailles. المهم الجلابه غزاله اختي، الثوب ديالها يا سلام، وبالصحه والراحة للجميع. هنا كما كتشوفوا كاينه هاد الجلابه هذه ديال 70 درهم، وبالنسبة للباسات كاين 90 درهم، كاين 80 درهم. المهم موديلات يا سلام. شوفوا الجلابه كنوريكم كيفاش دايرة، هانتوما دي غير جليلبه فنه هكا البحر، الخريجه هكا خفيفة. المهم بالنسبة للباسات والبيجامات كل موديل والثمن ديالو. بالنسبة لهاد القميصات هادو كاين مخوار، كل حاجة الراندا، كل موديل وكيفاش داير. المهم الاثمنه مناسبة المتتبعين ديالي العزاز. محل معرض تخفيضات ياسين اللهم بارك كبير، لا سوق طنجه ولا دروت الصابوني، وفيه جميع الموديلات. سوق طنجه ما فيش الاواني، ما بقاش عنده تما الاواني، بدم لهمكم راه كاينين في روت الصابوني. اللي بغات اواني ديال المطبخ يعني كلشي في روت الصابوني. الملابس في سوق طنجه. المفروشات كاينين هنا في سوق طنجه. مثلا وحده قالت لي ما بقاوش عنده الكوفرليات، لا اختي الجهة ديال الوالد ما بقاوش تما، ولكن في الجهة هذه فين كاينه اسماء ولا شيماء، في الدخلة اللي كاينه شيماء كتدخلوا اختي طلعوا الطلعة ديال ابراهيم الحمداوي، كتدخلوا ديك الدخلة هذيك تما البنت كاينه في la caisse سميتها شيماء، كتسوليها وريني في كاين محل ديال الكواش، غادي تدور كاين الكواش عفوا مانطات مائية هذيك، كاين كوفرليات، المهم جميع انواع المفروشات ديال بيوت النعاس ديالكم ووليداتكم والزرابي الطابيه ديال ال cuisine، كلشي كاين. المتتبعين ديالي العزاز راه ماشي ما بقاوش عنده، باقيين عنده. المهم فيديو الجاي ان شاء الله غادي ندير لكم localisation على جهة سوق القدس، وندخل على دخلة ابراهيم الحمداوي حتى لهذاك المحل ان شاء الله باش تعرفوا الطريق نيشان، اولا سولوا البنات راه ما شاء الله l'équipe عندهم على تخفيضات ياسين غزالين، بنات وولاد كيتعاملوا معاملة زوينة ما شاء الله، واستقبال عندهم يا سلام. غير مرحبا بكم المتتبعين ديالي العزاز. كاينين المفروشات كما قلت لا ما بقاوش الاواني ديال المطبخ، كاين كما قلت لكم فروت الصابوني، والمفروشات كاينين اختي في سوق طنجه كاينين ماشي ما بقاوش. هنا الحبايب ديالي كنوريكم هاد البيجامات عفوا، وكنقول لكم هنا غادي نصور لكم ان شاء الله الموديلات كيفاش دايرين ديال البيجامات، وغادي نقول لكم شوفوا الحبايب ديالي سوق طنجه سوق القدس عفوا هو هذا en face لينا، كنلقاو معرض تخفيضات ياسين اللي كاين في سوق طنجه المتتبعين ديالي العزاز. وبالنسبة للمدخل كاينين بزاف ديال الطرقه اللي كندخلوا، كاينين جهة ابراهيم الحمداوي، كاينه من الجهة ديال الساحة، وكاينه من جهة باب الجامع عاوتاني هذيك ما فيهاش الدروج بزاف، كنت déjà بارطاجيتها معكم، ولكن المرة الجاية ان شاء الله عاونا نبارطاجي الدخلة هذيك معكم. هنا هذا الفيديو علاش تعمدت نعاود نصور لكم، واحد الاخت كانت قالت لي ما صورتولناش القطبان مزيان، بغيت نعرف النوع ديال القطبان كي دايرين. غزالين البنات و qualité حاجة مزيانه كما كتشوفوا معايا، الثمن ديالهم ثمن مناسب. مادام ما بان لكمش الفيديو مزيان تعمدت نعاود نصور لكم هاد الموديلات هادو. كاينه الشوايه اختي كما كتشوفي معايا، شويات غزالين، انا قصتهم بيدي زوينين ثقالين البنات، ماشي من ديك الشويات اللي خفافين. كاين القطبان جميع انواع القطبان، المهم كلشي كاين. ومرحبا بكم عند معرض تخفيضات ياسين، وبسلامه.